السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله كده يا رب تكونوا بألف خير. بصوا بقى، انا معايا مانجا. يبدأ بقى الفيديو كده على طول. انا بصوا معايا مانجا اهي. طبعا المانجا لسه موجودة، هي غالية شوية بس لسه موجودة. احنا قلنا بقى نستغلها كده ونعمل شوية زبادو حلوين. زبادو مانجا فريش وطبيعي، ما دخلوش اي مواد صناعية او اي حاجات للحفظ يعني وكده. نعمله بقى للأولاد للمدرسة. طبعا لسه برضو الجو هنا حر شوية بالنهار. ممكن الصبح ناخده كده في الفطار. أنا عندي مانجا هنا كنت مفرزاها أهي. بصوا بسم الله ما شاء الله عاملة ازاي. قلت استغلهم لأنهم مش هيقعدوا رمضان طبعا. استغلهم وعامل شوية زبادو كده حلوين. آه بيبقى حلو يعني، بدل ما ندخل بقى السوبر ماركت الصبح والولاد يجيبوا. وانتوا عارفين الحاجات دلوقتي بقت غاليه، دي بتاعت الزبادو دلوقتي داخله في 15 جنيه. احنا هنعمل كميه حلوه ممكن تديها لاولادك في المدرسه. معايا لبن ومعايا سكر. يلا بقى نشوف هنعمل ايه. نجيب الخلاط ونشوف هنعمل ايه. احلى زبادو مانجا. بصوا بقى، يلا كده نسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على النبي. نبدا بقى. احط كميه المانجا ديت. بصوا اللي معايا دي اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. هي طبعا متلجه. طبعا انا هنزلها، هحاول اسلكها من بعض بس وانزلها في الخلاط. لانها بصوا كتله متلجه. انا لسه مخرجاها من الفريزر علشان تبقى ساقعه. اسلكها واحطها في الخلاط ونرجع ان شاء الله. بصوا بقى كده، نزلت بالمانجا. هنزل بالزبادي. بيتين زبادي كده حلوين عشان هما دول اللي هيعملوا ايه، تقل للزبادو. الرحمن الرحيم. حلو بقى اهو، كميه مانجا حلوه اهي. هنعمل شويه زبادو كده حلوين موفرين، وممكن تحطيهم عندك في الفريزر تديهم لاولادك وهم نازلين الصبح. او انت مثلا تقومي الصبح عايزه تشربي كوبايه، جايلك ضيوف. كميه حلوه اهي وجميله. ان شاء الله كده يا رب ايه دايما نعمل الحاجه اللي تكون ايه في صالحنا كلنا وتعجبنا. نحط السكر اهو. السكر طبعا حسب الرغبه مش كتير. وهنحط اللبن، بس انا مش عايزاكم تزودوا ميه كتير. يعني مش عايزه ازود ميه. انا عايزه ازود اخلي كل لبن علشان يعني اللبن اكتر علشان ما يبقاش خفيف عندي، عشان انا مش بعمل عصير مانجا. احنا هنعمل الزبادو اللي هو احنا كلنا عارفين اهو. بصوا بسم الله. انزل بشويه لبن كده حلوين. بصوا. وبعدين ايه، حط طبعا شويه ميه بس برضو ميه مش كتير. ادي الميه اهي. بسم الله. هضرب بقى كل ده كده في الخلاط عشان طبعا احنا عارفين الخلاط بيعمل ازعاج. وهرجع ان شاء الله نشوف السمك بتاعه عامل ازاي. بصوا ايه رايكم بقى. بصوا اللون كمان عامل ازاي. طبعا اللي خلى اللون ده حلو كده الزبادي. بصوا السمك عامل ازاي. ايه رايكم بقى، ده احلى زبادو اهو. بصوا اللون. ناخده بقى طبعا عندي هنا كده ايه، نحطه بقى في الازايز في العلب زي ما انتوا حابين. بصوا انا عايزاكم تلاحظوا معايا السمك. بصوا السمك بتاعه عامل ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا. بصوا بسم الله. واللون طبعا خطير جدا. بصوا. بصوا هنا اهو برضو. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا السمك عامل ازاي. حلو جدا جدا اهو. جربوه بقى، حاجه كده سهله وبسيطه وطبعا ممكن بقى لو ضيف. بصوا الشفاطات الحلوه الجميله دي اهي. بصوا طعمه بقى، انا هدوقه معاكم كده. لا بجد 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 روعه. حاجه كده تحفه. بصوا حتى انتم ملاحظين في الشفاط مش بيخرج من الشفاط لانه تخين. انا قصدي اعمله كده زي الزبادو. جربوه بقى كده ويا رب يعجبكم ان شاء الله. وتعملوه بقى للاولاد كده في البيت. بدل الصبح يعني ما بتدخلوا السوبر ماركت بتتكلفوا. انا عارفه التكلفه اللي الناس بتتكلفها في السوبر ماركت. يلا بقى قوموا كده طلعوا شويه المانجا او هاتي مانجايتين من السوق وجربوه كده. ويا رب كده تكون تجربه جميله وتعجبكم وتعجب الاولاد. واشوفكم بقى في فيديو جديد. باي باي.